والله كلهم يعيبون علي. ايوه يقول المزبلة، وهذا يقول تاكلون من هاي المزبلة. الزبالة. يقول تجي من الزبالة والزبالة، هيك يعيبون علي، ويعني كلهم عندهم شبعانين، يعيبون حتى على لباسي. بالقرآن سياسي، اقول لك بالقرآن سياسي، هذا انا ليا بالقرآن. نلقى لحم، نلقى أكل ناكل، كل جوعانين ناكل. ناكل شو نسوي؟ ناكل من القاضي، شو نسوي؟ ما علينا. نجوع. والله تعب موت حمر. أكثر النوبات لما نطلع على القرى نجيب ليلون، الله تروح جوعانة ترجع جوعان، يعني ما نصل البيت إحنا على جد الحياة. حينا يرجف هيك من الجوع. حرب داعش هو الأثر علينا، ما ضل عندنا خالص إمكانية ما نقدر على الخبز. قمت أجيب منه المكبات أكل أهلي. لازم هم يساعدونا شوي، ما أحب أضل بزبالة، يا ريت عندي وما أروح على الزبالة. من حالي يعني مدرسة، يعني بشغل غير شغل هالزبالة. أتمنى أن يصير يعني عندنا شوي، وإني أروح على المدرسة وأشتغل، وهاي أتمنى بس.